هادي يا سيدي شي وحده وقع ليها شي خصاميه وراجلها، ايوا قالت ندير بحال داك الدول المتقدمة والدول المتحضره، ونمشي عند شي وحده خبيرة في علاقات الاسرية وتنصحنا. وهي اتصل بالمركز، جاوبات هذاك الموظف هذا المركز، قالت ليها الجلسة ب 800 درهم، واش نحجز لك؟ وهي تقول ليها راه المشكل اللي نايض اصلا غير على 1000 ريال. هادي يا سيدي شي وحده ناعسه حدا راجلها في نص الليل، واحد شوية بقات عليها الراجل، نوض راه الشفار دخل للدار، قال ليها غير نعسي وما تخافيش راه معاك السبع. ايوا واحد شوية عاوتاني قالت له الراجل نوض راه الشفار دخل لبيت الناس، قال ليها غير نعسي وما تخافيش راه معاك السبع. ايوا واحد شوية قالت له الراجل راه الشفار راه هزني وخاطفني وغادي بيا، قال ليها دابا عاد تاكدت هذاك راه ماشي شفار، هذاك راه غير حمار، كون كان الشفار ديال بصح كاع ما يخليش كلشي ويخطفك انتيا. هذا واحد الشاب زوين وشخصية، مات واحد صاحبه هو يمشي يعزي مراتو، ايوا قال داك مراتو هاد صاحبي ما خلى حتى شي حاجة تعطيها لي نبقى نتذكروا بها. ايوا هي تشوف فيه وقالت له والله المرحوم ما خلى شي حاجة الا انا. هادي يا سيدي واحد الاستاذة كتحكي واحد القصة للتلاميذ ديالها، القصة كتتعلق بالضرورة احكام وطاعة الاهل، وعطاتهم مثال من انتهت القصة، قالت لهم بحال داك الخروف اللي ما كيسمعش الكلام ديال امو كياكلو الديب. ايوا واحد الطفل بقى كيضحك، قالت له مالك كتضحك؟ ايوا قال ليها الخروف راه سمع الكلام ديال امو وكلينا حنا. الله اتصل على واحد الشيخ قال له يا شيخ الا استحالت العيشة ما بيني وبين الزوجة ديالي اشنو هو الحل؟ هذاك الشيخ قال له غير طلقه واحدة كافيه للتهديد. هو يقول له واش في الراس ولا في الصدر اشيخ؟ ناويها غير كحلة. واحد اسيدي غادي هو وصاحبو كيتساراو، واحد شوية داك صاحبو قال له شفتي داك السيدة اللي لهيه؟ قال له شفتها. وقال له ديك السيدة راه ديما كتضرب راجلها بالصباط. هو يقول له وانت باش عرفتيها؟ هو قال له هي راه اصلا مراتي. هادو اسيدي واحد جوج ديال العيالات ركبوا في الكار، ايوا ناضو كيدابزوا على البلاصة، الاخرى كتقول لها بلاصتي والاخرى كتقول لها بلاصتي، ناضو كيتناتفوا. ايوا واحد شوية جا داك الكريسونو وقال لهم لالات راه الزوينة فيكم هي اللي توقف. ايوا الطريق كاملة هما واقفين بجوج. وسبحان الله العظيم بعد شي زوجين على حاجة بسيطة، هو يشرب باش ينساها وهي تصلي باش ترجع ليها، والشيطان بيناتهم تقطعت له الصنداله بسرواجي. الشيطان ما عرف واش يبقى واقف حداها كتصلي ولا يبقى جالس حداه في البار. هذا شي واحد سأل واحد الدكتور قال له يا دكتور واش كاينه شي طريقه اطاله العمر؟ قال له تزوج. وقال له واش الزواج كيطول العمر؟ قال له لا، ولكن ديك فكرة العمر الطويل غادي تزول من بالك نهائيا. هادي يا سيدي واحد الارملة كل مرة كتزور راجلها في قبره، كتدي واحد المشموم د الورد وكتزورو في قبره، وملي كتبغي ترجع بحالاتها كترجع واحد 4 ولا 5 د الخطوات اللور وعاد كدور وتمشي بحالاتها. كل مرة على هذا الحال. هو يلاحظها في هذاك الحارس ديال المقبرة وهو يسولها، قال لها لالا غير سمحي لي نسولك، انا تنحيي فيك هذا الحب للزوج ديالك واخا مات هذه سنين، ولكن علاش ملي كتبغي تغادري بحالاتك كترجعي واحد 4 ولا 5 د الخطوات اللور وعاد كدوري وتمشي بحالاتك؟ ايوا تنهدت وقالت له اش غنقول لك، انا راجلي ملي كان حي كان تيقول لي عندك الخلفية تحيي الميت من القبر. ايوا انا اش بيني وبينه، خليه مرتاح في حاله. شي واحد تعرف على شي وحده في التواصل الاجتماعي، ايوا قال لها عرفيني على نفسك. قالت له انا سميتي فاطمة و célibataire وخدامه وعندي الطوموبيل ودار مكتوبة في سميتي. ايوا من بعد انت عرفني على نفسك. قال لها انا البشير الراجل ديال فاطمة على سنة الله ورسوله. شي واحد اسيدي على فراش الموت وخدام كيوصي ولادو، قال لهم وصيتي اللي نوصيكم قبل ما نموت هو التليفون ديالي فورماطيوه 3 ديال المرات، احتمال يطيح فمكم تقدر تلغي العزاء كاع في مرة. هذا واحد الطلاب طلع لواحد الحافلة واقفة في المحطة كيطلب فيها، وكنا كنطلبوا الله. ايوا بدا لله المحسنين شي صدقه لله، لله المحسنين شي صدقه لله. ايوا دار ديك الحافلة كاملة وتقول شي واحد واش عطاه شي درهم. ايوا مين كان هابط في الباب تلاقاتو واحد العجوزة مرا كبيرة في السن، كنا غنكبروا. ايوا وهي تسولو قالت له وليدي هاد الحافلة فين غادية الله يرحم لك بها الوالدين؟ قال لها غادية لجهنم.